السلام عليكم ورحمة الله. شخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وفي مزاج جيد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفطائر اللي كيجيو رائعين ومقرمشين. فطائر بعجين مسمن، عجين ولا اروع، صالحة لجميع الفطائر، جميع المعجنات. كنتمنى انكم تبقاو معايا حتى الاخير الفيديو باش تعرفوا على مكونات وطريقة تحضير هاد الفطائر هادو. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك، اشتركوا في القناة فضلا وليس امرا الا كنتو اول مره كتشاهدوا قناتي. وشكرا شكرا للاخوات اللي بارطاجيو الفيديوهات، شكرا لكم بزاف، شكرا على الدعم ديالكم المتواصل. كنبغي نشكر جميع الاخوات والاخوان اللي انضافوا للقناه جداد، شكرا لكم. على بركه الله ندوزو المقادير وطريقه التحضير. وهنايا في واحد القصريه غادي ندير 500 غرام ديال الطحين الابيض الخاص بالحلويات، غادي ندير معها واحد الكاس كبير ديال الفينو اي ما يعادل 100 غرام، وغادي ندير معلقه ديال العسل وقبيصه ديال الملحه، وغادي نجمعوها بالماء. الماء يكون دافئ، ما يكونش بارد ديال الصنبور وما يكونش غليان كثير. هنا غادي نحاول نجمعها بالكؤوس، وغادي نعطيكم العبار بالكاس. درت الكاس الاول، الكاس الثاني، وغادي نضيف كذلك الكاس الثالث ديال الماء. هما تقريبا باش غادي نجمعوا هاد العجين هادي. والصراحه هاد العجين راها صالحه سواء تعجنوا بها المسمن، سواء ديروا بها اي فطائر، كتجي رائعه، كيجيو مقرمشين وكيجيو لكم مورقين. صافي غنحاول غير نجمع العجين ديالنا في القصريه، من بعد عاد غندلكوها على طاوله العمل. والصراحه ما كتاخذش لينا وقت كثير اننا ندلكوها، فقط كنديو العجين ونجيبوها حتى كتماسك لينا العجين فقط. والصراحه راه كيف ما قلت لكم عجين اللي رائع جدا، عجين اللي ناجح. انا خدت بالكم العجين كتلصق في اليد، ما تخافوش منها. صافي هنا غندير على طاوله العمل وغادي نبقى كندلكها بهذه الطريقه هذه، فما كتاخذش مني مجهود كثير، فقط واحد 5 دقائق ديال الدلك. وغادي نديرها في واحد الكيس بلاستيكي ونخليها ترتاح اكبر عدد ممكن ديال الساعات. تقريبا انا كنعجنها وكنخليها واحد 2 سوايع عاد كنرجع. صافي هنا من بعد ما دلكتها مزيان غادي نجيب واحد الكيس بلاستيكي، كيس بلاستيكي اللي دهنته شويه بالزيت، وغادي ندير فيه العجين. صافي وغادي نخليها جانبا وندوزو نحضروا الحشوه. بالنسبه للحشوه هنا قطعت البصله وفلفله حمراء، فلفله خضراء، حكيت الجزر، ودرت التوابل، البزار، الملحه، شويه ديال التحميره وشويه ديال الكمون. وإلا عندكم صوص ديال عفوا الا عندكم الثوم بودره ممكن تضيفوه، ما تحكوش الثوم، زيتون مقطع. ودرت قطع ديال صدر الدجاج اولا صدر ديال الديك الرومي. صافي غادي ندوزو نطلقوا العجين. هنا فاش كنديروا ليها الزيت في الكيس بلاستيكي ما كتلصقش. كندهن طاوله العمل بالزيت وغادي نحاول نديرها هكا كريات بحجم ديال المشمشه، حاولوا يكونوا صغار ما يكونوش كبار بزاف باش ما تجيكمش الفطيره ديالكم كبيره. والصراحه راه كتخرج كميه مهمه. هنا من بعد ما قديت الكويرات حاولت انني نضغط عليهم، وغادي نغطيهم بكيس بلاستيكي وغادي نبدا نطلقهم مباشره. اول كويره درتها هي اللي غادي نطلقها هي الاولى. هنا غنحاول نديرهم على شكل مسمنات هكا مربعين. بالنسبه لي انا هنا راه كنورق فقط بالزيت، وشوفوا معايا ما شاء الله العجين ناجح. كنبقى نورق حتى كتبان لينا طاوله العمل. هنا درت الزبده مع النشا، ذوبت الزبده ودرت معها النشا. النشا الصراحه هي اللي كتخلي هاد المسمنات ولا هاد الفطائر يجونا مقرمشين، والزبده كتعطينا التوريق. غادي نزيد نشارك معكم واحده اخرى. صراحه هاد الطريقه راه معروفه والاغلبيه كيعرفوه، فقط المبتدئات البنيات اللي مازال يلاه كيتعلموا كيدخلوا المطبخ كنبغيو نعطيهم هاد التفاصيل. اما تبارك الله العيالات ولا البنات راه حادقين فين ما مشيتو كيحمروا الوجه. وما شاء الله العجين راه ناجح. شوفوا معايا الفقاعات اللي كدير. صافي من بعد ما ساليت الكويرات كاملين عملتهم هكا على شكل مسيمنات، والحشوه راها طابت، طفيت عليها وخليتها بردات واحد شويه. هنا غادي نمرقهم، نحاول انني هكا نورق غير شويه ماشي بزاف.
نحاول نقاد العجين من الجوانب من الوسط، ما يبقاش لي جهه كبيره وجهه غليظه وجهه رقيقه. وغادي ناخذ الحشوه، غادي نضع الحشوه في الجوانب بهذه الطريقه، وغادي ندير فرماج، هذا الفرماج الاحمر على شكل مربعات، الفرماج ديالي ساندويش، ونحاول نقادها من الجوانب ونعطيها الشكل ديال الهلال. وندوز نطلق معكم واحده اخرى. هنا كنورق فقط، هما راه مورقين راسهم براسهم، غير كندهن اليد ديالي بالزيت باش هكذا ما تلصق لياش في اليد وما تلصق لياش على طاوله العمل. صافي كندير الحشوه في الجانب هكا، وغندير عليها الفرماج وكنلويها حتى الاخر. صافي هنا كنتحصلوا على الشكل ديال الهلاليات. صافي غادي نستفهم في هاد اللاطه اللي غتدخل الفرن. هنا عندي الزيت اللي مزجته مع القليل من التحميره. هاد الزيت هذا راه عندي معتمد، كنديروه في الثلاجه وكنبقى نخدم به. كيكون ديك التحميره طلقات في الزيت فقط. وهنا ما كنبغيش انا الصراحه البيض، كنفضل انني ندهن غير بالزيت والتحميره، كيجيونا محمرين وكيجي الشكل ديالهم رائع. هنايا غادي نحاول انني ندير عليهم حبوب الخشخاش اولا البافو. مهم التزيين، ممكن تزينوا بالفرماج، ممكن تزينوا هكا، تاخذوا الفرماج وتقطعوه على شكل صابلي، اشكال ديال صابلي وتزينوا به. صافي هنا دخلتهم للفرن، طيبتهم وجاو رائعين كيف ما كتشوفوا معايا، وجاو مقرمشين، الشكل ديالهم جا رائع، وكذلك حتى اللون ولا اروع. غير بالزيت فقط وقليل من التحميره. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش مشكل مع رائحه البيض، ممكن ديروا البيض مع القليل من قطرات الصوجة ولا الحليب أو الخل. فأنا الصراحة رائحة البيض كتزعجني إلا دهنت بها المعجنات ولا الفطائر. صافي هنا غادي نحاول نقادهم في هذا البلاطو هذا أولا هذا الطبق اللي غادي نقدمهم فيه. وبالنسبة للتقديم ولا التزيين راه كيبقى على حسب الرغبة وعلى حسب المتوفر، كل واحد كيزين الطبق ديالو ولا المائدة ديالو باش ما بغى. فكنتمنى ان هاد الفطائر هادو فعلا ينالوا الاستحسان ديالكم وتجربوهم وتردوا عليا في التعاليق. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايكاتكم وبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء باش تعمل الفائده للجميع والكل يستفاد، وكذلك تبان القناه عند اكبر عدد من الناس، وكذلك المشاهدات ديال القناه. نتمنى ان شاء الله تجربوا فعلا هاد الفطائر، راهم كيجيو رائعين، كيجيو مرقين، كيجيو مقرمشين ولذاذ بهاد الحشوه الاقتصاديه اللي ما فيهاش كثره المكونات، وما كنحتاجوش ليها اللحوم بزاف، فقط القليل من صدر الدجاج او صدر الديك الرومي. لقاء مع فيديو جديد ومع وصفه جديده.